بغيتو تحصلوا على مطيشه ولا مركز الطماطم بهذا الشكل هذا وبهذا القوام هذا، بلا بدون نشا وبدون اي يعني اشياء اخرى، بدون مواد حافظه، فتبعوا معايا الفيديو، فرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. هنا عندي الطماطم ولا مطيشه كما كتشوفوا معايا، راه هي مغسوله. يعني في هذا الفصل هذا كتخرج واحد المطيشه اولا الطماطم بهذا الشكل هذا، يعني ديك المطيشه اللي كتكون طويله يعني تتكون زوينه بزاف. نختاروها تكون طايبه شويه وتكون حمراء. فنبداو بسم الله على بركه الله. هنا كما كتشوفوا معايا من بعد ما قطعتها هكا، يعني قطعتها عشوائيا. وهنا يعني السر باش تجينا هذيك الطماطم ديالنا خاطره ولا لاصوص خاطر، ما غادي نديرو فيها حتى قطره ديال الماء. السر هو غادي نسد عليها في الكوكوط ونديرها على نار اللي تكون مهيله. وهانتوما معايا ان شاء الله حتى تشوفوا الوصفه كامله. هانتوما كما قلت لكم ولا قطره ديال الماء. غادي نسد الكوكوط ديالها. هنا حطيت الكوكوط ديالي على النار. هنا خليت النار مجهده يعني حتى تسخن ليا مزيان الكوكوط وعاد نقص عليها. هنا كما كتشوفوا معايا الطماطم ولا مطيشه هي طابت. ما بقى لينا الا ندوزو المرحله الثانيه. بسم الله. من بعد ما بردت المطيشه شويه غادي نهز غير الطماطم كما كتشوفوا معايا، ما غاديش ناخذ الماء، وغادي نديرها في الخلاط. يعني نهز الطماطم بدون ماء وغادي نحطها في الطماطم كما كتشوفوا معايا وغادي نضربها في الخلاط ونرجع معكم. هنا من بعد ما يعني ضربتها في الخلاط كما كتشوفوا معايا، هذه هي الكثافه ديالها. هنا كما كتشوفوا معايا كندوزها في الصفايه. هنا هذا هو القوام ديال الطماطم ولا مطيشه اللي من بعد ما طحنتها وصفيتها. صفيتها في هذه الصفايه. هنا كما كتشوفوا معايا هنا عندي هذاك الماء ديال الطماطم، ما غاديش نرميوه حتى هو، غادي نستعملوه في الحريره، نستعملوه في الطاجين ديال الحوت، في يعني في اي حاجه غادي نحتاجوا ليها مطيشه نقدروا نزيدوا هذا الماء هذا. من بعد ما نصفيوه بطبيعه الحال نرجعوا المطيشه. هاد المطيشه الا بغيتوها تبقى في هذا القوام هذا راه غادي توزعوها يعني في اكياس بلاستيكيه وتوضعوها في المجمد. بغيتو ديروها في قرعه ديال الزاج غادي ديروا ليها شويه ديال الملحه شويه ديال الزيت وتخليوها تزيد طبخ شويه حتى تزيد يعني توقف مزيان. وعاد ديك الساعه تديروها في يعني في القارورات. وانا كنفضل انني نديرها في المجمد يكون احسن، يعني كنرتاح هكا ملي كندير شي حاجه في المجمد احسن ما كنخليها في القراعي. يعني بعض المرات كنلقاوها فاسده، يعني واخا كنديروا احتياطات ديالنا كنلقاوها فاسده.